عندكم شوية la liberté زيادة عندنا. المراة ما تكيفش هكا en plein air. Voilà. التونسيات راني نشوف فيهم الصغار مساكن 15 سنة 20 سنة يتكيف عادي normal. تعريفك للمراة الفحله اش معناها؟ ما تكيفش. الناس ما شاء الله خوا خوا، كيف الجزائر كيف تونس. يعني الحمد لله. تونس بلدك الثاني. Voilà exactement. قداش من مرة تجي؟ C'est la deuxième fois، جيت في en 2018 و جيت هاد الخطرة. مازال باك ما حلوش les frontières par route، normalement يحلوهم. فهمتك. جيت تعمل هنا؟ جيت touriste. وين مشيت؟ Bon مشيت لحمامات لو البارح، ورحت ثاني البارح رحت تعشيت في اسمه في باردو، كان واحد شوي هايل. يخدم الحوت. واليوم انا هنا في العاصمة ندور. D'accord. احنا التوانسة عندنا عبارات كيما مثلا اجري بشوية، اقعد واقف، ثم الجزائرية شنو عندكم؟ كاين كيما les receveurs داخل ال car يقول لك avancez l'arrière. Voilà. لو اتيحت لك الفرصة تنجم تعرس بوحده تونسية؟ كلشي بالمكتوب. علاش ترددت وقلت لي كلشي بالمكتوب؟ شبيهه تونسية؟ لا لا يا ما شاء الله، كيف الجزائر كيف تونس، يعني والله كيف كيف، c'est la même chose. تعجبك المراة التونسية؟ Normal. ما شاء الله. شنو الفرق بيناتها وبينات المرأة الجزائرية؟ ما كاش فرق والله، ما كاين فرق، mais bon يعني هنا شغل عندكم شوية la liberté زيادة عندنا. Voilà c'est. كيما شنو مثلا؟ Par exemple حنا اللي عندنا المراة ما تكيفش هكا en plein air. Voilà. D'accord. التونسية أكثر. التونسيات راني نشوف فيهم الصغار مساكن 15 سنة 20 سنة يتكيف عادي normal. ايه. هي المراة مراة نكوديه que ce soit جزائرية ولا تونسية، معناتها هكا ولا هكا باش تنقنق عليك وباش تكسر لك راسك وباش تسيب عليك غيرتها وكل معناها. يعني صح والله صح. كيف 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 الجزائر كيف تونس، يعني ما كاش différence. عندك شكون في حياتك؟ Non pour l'instant non. علاش célibataire؟ هكا c'est mieux. علاش قلت لي c'est mieux؟ هكا خير، libre. Libre la liberté. شعفتك اللي كانت. Non non ما تحبش تحكي ظاهره. Non non والله Non ما شعفتكش. Non ما شافتنيش non jamais. مالا علاش تفارقتوا؟ ما comme ça مكتوب. هي من المكتوبة ما ديما فما حاجة هكا. ايه والله ما نكذب عليك، c'est toujours المكتوب. Voilà. شنو مواصفات المراة المستقبلية بالنسبة لك انت؟ Aucune idée. يجي نهار وين تبان وحدها. لا معناتها شنو ما المواصفات تحب؟ اكيد فما حاجات عندك معاييرك يعني. المعايير l'essentiel تكون مراة فحله ومسلمة bien sûr، وهذا ما كان. تعريفك للمراة الفحله اش معناها؟ ما تكيفش. عقدتك الدخان انت. Voilà c'est ça le problème. صح والله. عندك مشكلة مع المراة المدخنه؟ Bien sûr. هو الراجل يتكيف؟ ماشي كاع، كان اللي ما يتكيفش، انا تكيفت بصح بطلته دوكا خلاص. وشنو هو العيب اللي عملته كي تكيفت؟ ماشي عيب يعني، بصح شغل كيما قلتي مع الاول قلة التربية يعني. C'est ça. ما هو الدخان شنو هو؟ شنو هو الدخان؟ نيكوتين هكا ولا؟ Nicotine voilà c'est ça. هي en réalité شغل بنادم يمرض في روحه ماشي. C'est ça. والمكياج؟ المكياج normal. ما يقلقكش؟ Non ما يقلقنيش non، parce que même عندنا في الجزائر يماكيو normal. هكا. هيا OK. مواصفاته نتاع المراة المستقبلية غير مدخنه وما يسالش ماكيجه، ماذا بيه قد ما تحط قد ما باهي. Non, simple et beau، لازم ماشي تكثر تكثر، بصح normal. عادي. برك. حتى برشا ما في بلاصتو يبدا مش مبلبز. Exactement، صح. بارك الله فيك. يرحم والديك.